السلام عليكم خوتي المغاربه، معكم مول اللعاب. نبيل احمجاق، انت نبيل، انت السي نبيل احمجاق. واش ما كفاكش اللي وصل له صاحبك السي الزفزوفه حتى انت باغي توصل دغيا؟ سير ولدي تكمش، وانت ما عارف حتى منين تبدا، كتحرض تاني الناس على الفتنة، ياك كتحرضهم باش ينزلوا للشارع باش ينوضوا الفتنة تاني. بعد ما كان نقولوا السي الزفزافي الانفصالي الحمد لله راه خدا الجزاء ديالو. اش بغيتي انت؟ اشنو بغيتي انت؟ شنو بغيتي انت السي زفزاف السي احمجاق؟ اشنو بغيتي؟ واش ما كتحشموش يا عباد الله؟ قولوا لي واش ما كتحشموش؟ ما كتحشموش على عراضكم، ياك؟ اتقوا الله، اتقوا الله يا هاد الناس، اتقوا الله. افينكم الناس الحسيمه؟ وفينكم الناس الحسيمه الحرار؟ فينكم اخوتي؟ اللي اولياء ديالهم كيخرجوا كيقولوا باللي راه المخزن اختطف ولادنا وما شفتوش ولادكم. راه اختطف ولادكم حيت ولادكم راهم هازين الراية من غير الراية المغربية. ما شفتوش نتوما هادي؟ ها يعني كتشوفوا وحده عينيكم، ما كتشوفوش لواحد البعد البعيد. ها ما شفتوش ولادكم باللي خارجين كيضربوا بالحجر القوات الامنية؟ ها ما شفتوش ولادكم باللي راه هازين علم من غير العلم الوطني؟ ها هادي ما شفتوهاش؟ ها شفتوه باللي المخزن اختطف ولادكم. افيقوا، افيقوا الناس الريافه، فيقوا شوية وبركة من هاد التضليلات، فيقوا شوية. ما عرفتش ديما كتشوفوه غير حدا راسكم، ما كتشوفوش البعد البعيد، ما كتشوفوش البعد الواحد، كتشوفوه غير حدا راسكم. بدل ما تهضروا مع ولادكم وتنهيوهم، ها وتقريوهم الا كانوا ما عارفينش، تقولوا لهم باللي المغرب عنده مواليه، المغرب بارضه عنده شعبه، شعبه كيحترم المغرب ديالو، شعبو كيحترم مالكو. ما عرفتوش نتوما توصلوا هاد المسائل هادي لولادكم. قولوا ليهم، قولوا لولادكم، قولوا لولادكم بلي حنا كاملين، حنا كاملين شعب كاملين تحت شعار الله الوطن الملك، ورايه وحده، رايه حمراء. ديما كنقولها لكم، رايه حمراء وفيها نجمه خضراء. ولا كتبقاو هي جالسين وعاجبكم راسكم ملي كتشوفوا ولادكم خارجين في التظاهرة وكيغوتوا وحاملين الراية من غير الراية ديالنا حنايا اللي معروفة اللي هي هذه رايه المغرب. ولادكم كيخربوا في المؤسسات ديال الدولة وفي الملك العمومي، ولادكم كيضربوا الاجهزة الامنية يعني وهياكلها، وفي الاخر كتقولوا باللي ولادنا كيتخططفوا. ها علاش؟ حرام عليكم هادشي، والله الا حرام اللي كديروا فيه، حرام هادشي اللي كديروه في بلادكم المغرب. انت السي نبيل حميجيق، واش تاني حتى انت بغيتي تكون قائد تحرض الناس الريافه على الخروج والنزول، ها باش يرشقوا تاني المخزن بالحجار، ياك؟ وقيلا حتى انت شديتي شي دريهمات، ياك؟ انت شديتي شي دريهمات، باينة يعني مني واخد الكلمة يعني المعنى وصلت. الناس دريف اخوتي ريافه، الله يخليكم حاولوا ما امكن، حاولوا ما امكن تصلحوا هذا الوضع. باش غتصلحوا هاد تنهيو ولادكم على هادشي اللي كيديروا فيهم، على هادشي اللي كيديروا فيه. حنا راه كنعرفوا الريافه والاحرار، كنعرفوا الريافه الاحرار اللي كيبغيو وطنهم وكيبغيو ملكهم. ولكن خرجوا تنتوما، خرجوا تنتوما هضروا، خرجوا تنتوما عبروا، خرجوا نهيو هذوك الدراري على دوك الفتن اللي كيديروا. انا دابا كنشوف باللي علاش الناس الريافه الحرار ما كيخرجوش وما كيهضروش وما كيقولوش شي حاجة ضد هاد الناس الخونة اللي باغيين ينوضوا الفتنة في البلاد. خرجوا وقولوا لهم باللي حنا راه شعب واحد من طنجة للقويرة. حاولوا ما امكن باللي حنا كنتواجدوا في واحد البلد اللي كيهزنا الجميع عليه. ولا عجبكم الحال؟ ايوا حتى منين المخزن داير خدمته، علاش كتنوضوا كتغوتوا باللي ولادنا تختطفوا وختطفوهم المخزن وراه ولاد، راه ولادكم شوهوا بالمغرب، راه ولادكم بغاو الانفصال، وحنا مغاربة معروفين بالوحدة من طنجه للقويره. اسي نبيل الحميجيق، سير اولدي تكمش وخلي راسك بعيد، راه المصير ديالك غادي يكون بحال الزفزوفه الانفصالي. راكم كتخربوا الوطن الحبيب، راه ما عندناش بلاصة ليكم. ها الانفصاليين ما عندناش بلاصة ليكم. ليكن في علمكم السي حميجيق باللي كاع هادوك اللي خرجوا راهم معروفين مصورين، راه غادي تاخذوا في حقهم القانون، غادي ياخذ فيهم الحق ان شاء الله. راه هادشي زاد على حده وغادي نقالب عليكم ريافه. راجعوا نفوسكم شوية، المغاربة عاقوا بكم باللي كلشي ما كيغوت والا راه وصلاتو شي حاجة من على برا. حتى دوك الناس، واحد الفئة من الجالية المقيمه بالخارج، نتمناو لهم حتى هما الهداية بهذوك الطعم اللي كيطعموا عباد الله وكيخضروا عباد الله وكيطعموا عقولهم. اتقوا الله يا هاد الناس، اتقوا الله، اتقوا الله. احنا راه ما غاديش نرحموا حتى شي واحد، حيت الخائن لهاد البلد مصيره العقاب ان شاء الله. وليكن في علمكم الناس الريافه، راه حنا كنا كتعنينا هذيك المنطقة، يعني كي ريفي كي امازيغي كي سوسي كي صحراوي كي شرقي، ايثما دي سما لكن كحمد حفاظ ثمازيرها، ثمازيرها ثمازير الكل، ثمازير المغرب كله كله تكمل. ما خميت كم تقيم الفتنة، ما خمي السيول، ما خميت تقيم الفتنة. ها ميثرام، ها يا كلشي اللي لك المغرب، ها الا راحة البال، الا السلم، لا نتستغروم، لا نهناك العقل ناخ، نهناك الصح ناخ، نهناك ثمازير ناخ، كلشي اللي لا ثمازير غودا، ها كلشي اللي يسور ثمازيرتها، كلشي اللي تحسد ثمازيرتها. ما كن يغنى عارفين، ما كن يغنى. ها اتقوا الله يا ريفين، اتقوا الله، الله يجازيكم بخير. ونتمنى ان شاء الله الخطاب ديالي يوصل لكم. وراه كما كتعرفوا القانون فوق كل اعتبار، ها واي واحد سولت له نفسه باش يمس هاد الدولة ولا المؤسسات ديالها ولا الملك العمومي ديالها ولا الاهل ديالها ولا الشعب ديالها ولا التراب ديالها، راه غيتعاقب طبقا للقوانين الجاري بها العمل. واللهم اني قد بلغت. نهي ولادكم على هادشي. وعاش الملك، وعاش الملك، وعاش المغرب، وعاشت المملكة المغربية. الله الوطن الملك. مع تحيات مول اللعاب. السلام عليكم.